أزول فلاون الحباب مرادي ذويلتينو Océan Massiva. مرحبا بكم في la chaîne ديالي Océan Massiva. اليوم جبت لكم وصفه تاع البنيون، وصفه ديالي تاع ماسيفا. Et bon راهم يستناو كامل باش نحط هاد la vidéo باش يديروا البنيون هذا، parce que بنيون ديالي سنين وسنين من زمان زمان زمان، عنده 20 سنة ولا اكثر وانا نخدم به. Bon toujours les gâteaux هادوما traditionnels هادوما تاع ma mère، وليت انا نخدم بهم. Bon حنا البنات يخي هكذا من الجدة الى الام ومن الام الى البنت وهي رايحة. Bon البنيون ديالنا اليوم حديره لنا ميليسا، ما عندها دوك العامين وهي ميليسا اللي تخدمه لنا، elle a 11. Voilà نبداو بسم الله. ميليسا بداي بالمقادير. Bon هنا نسحقو bol كبير، bol كبير. Bon ما ديروش عليها، اول مرة تهضر صغيرة في عمرها 11 سنة، ديالها ونص 11 سنة مشطوحت mais انت كي كيخدمن. Allez vas-y بلا تحشميش هضري عادي. Bon هنايا نسحقو bol كبير تاع كاوكاو محمص ومرحي، كاوكاو محمص ومرحي. وهنا تاني نزيدو نسحقو bol كبير تاع كاطو بيمو مرحي. وهنا نسحقو deux bols تاع ال gaufrettes بيمو نرحوهم bien sûr. هنا تاني نسحقو glaçage chocolat، glaçage اللي نسحقوه هنايا نسحقو glaçage choco. Voilà هذاك اللي بالحليب. انا bon حطيت لكم هذه، سمحوا لي ما شفتهاش، هذه ابيض، هذه حندير بها les cigales قلت لكم عليهم. انا هاكني حطيت لكم هذيك la recette تاع نيسلي بالحليب. حنخدم لكم les cigares ان شاء الله غدوه ان شاء الله ولا نحط لكم la recette. Bon غلط ما عليناش، mais l'essentiel ديروا شوكولا اللي عندكم en tablette ولا هذه تاع glaçage اللي جات، هذه نسحقوا غير شوية منها ماشي حاجة. نزيدو نسحقوا 500 غرام de margarine، de margarine ماني. وهنا تاني كنزيدو نسحقوا حلوة الترك. Voilà هيا نبداو بسم الله. ونزيدو نسحقوا تاني كاكاو. Voilà كاكاو اذا حبيتو حليلي تشوفي les boîtes، cacao nègre ولا cacao marron clair. Voilà هذا ولا نسحقوا هذا le clair. حليلي تشوفي هذا le clair. Bon le clair هابليك انا في الاخر ديالي، سمحوا لي راحت لي الهضرة. في البنيون ديالي انا j'utilise beaucoup le nègre باش يجيني foncé، فهمتوني؟ Et le clair هذاك باش il donne un goût. واللي عندها تاني اللحظات اللي حبت دير مغرف تاع ماكله كبيرة ولا زوج مغارف تاع الحضه، اللي ما عندهاش elle peut s'en passer. Voilà دير بهاد les ingrédients برك فيهم بركة. نبداو بسم الله. Bon بسم الله. نبداو ال gaufre. Bon ال gâteau تاعنا بيمون نفروه complet. بسم الله نزيدو ال gaufrette تاعنا. نزيدو ال bol deuxième ونزيدو الكاوكاو تاعنا، نخلطو كلش محمص ومرحي. انا درتو bien bombé، عمرتو، شوفوا كيفاش راه مرحي. هاي ليك Voilà نخلطو كلش ديالنا. ما تنساوش بلي انا مانيش حابة نديرها في ال micro-ondes، راني حابة نديرها لكم هكذا au bain-marie باش تشوفوا كي bon دوب بعقلها le temps que نكملوا le mélange ديالنا. Vas-y ديري دوك la suite. Bon ديري passoire، ندوزو le cacao ديالنا في la passoire. Le sucre من الدنيا كاع راهي سكر، يعني c'est pas la peine كاع ديروا السكر، c'est que غير اللي تحب vraiment le sucre دير مغرف ولا زوج sucre glace، sinon نحوها. نديرو une cuillère معمره تاع cacao nègre. روحي une cuillère. قد ما يجيكم foncé مليح مليح ليكم. هاد البنيون jamais jamais ملي نشفاو حلينا عينينا jamais يخطينا في العيد، surtout في العيد صغير دائما يكون. هكا. Bon، كملنا درنا الكاكاو تاعنا. Ma mère يا ديرهولنا ب des boules، يا ديرهولنا كيما حين نديروه اليوم. Bon، دوكا نجبدو الحلوة الترك تاعنا اللي قلتها لكم من قبل، نفتوها bien ومن بعد لازم نفتوها مليح مليح هكا كيما كنتو تاعنا اللي قلتها لكم من قبل، نفتوها bien ومن بعد لازم نفتوها مليح مليح هكا كيما كتشوفوا. هذه تاع الميزان bien sûr. انا ما نكذبش عليكم، ما نحبش هذيك تاع les boîtes تاع زمان bleues، تجي شغل يابسة شوية، mais تاع الميزان تجي مفتته. نجبدو morceau تاعها هكذا. Bon، هنا درنا المارغرين تاعنا 125، درنا 125 غرام. راح كملي. وهنا نبداو نخلطو ال mélange تاعنا. بسم الله. لازم هذيك المارغرين تاعنا ندخلوها bien في ال mélange تاعنا. Bon، normalement فهمت شنو نخدم. وكليت نخدم un bol يتشرب bien الكاوكاو. Bon، يخدم ديال ال four et tout نزضات. نرنا un bol gâteau بيمو ضع نزضات، نزضا كلش نرث en poudre. نخدم deux bols نيض نتشرنا مليح ال gaufrette. نخدم نرنا حلوة الترك، نرنا le cacao et la margarine. نخدم 125 غرام en crème ramollie. نولي ما الا غنزمر سنانو. Normalement مثلا داكين تجا شغل شوية مرمل، شغل يفتي لمطان مثلا. هسنانو نفسنا، يعني تسمى 250 غرام. Bon، زدنا هنا ثاني كثر من 125 غرام parce que شوفوا شحال خلي. Voilà. كره انا ما كاستواني نبدا نجمع la pâte واش غنخدم نحبس خاص نكمل ال chocolat fondu. دوكا كيما راكم تشوفوا بدات تتلم la pâte. واش نديرو؟ Parce que درنا اكثر من 250 غرام de margarine ramollie، نزيدو دوك نكملو نطموها بال chocolat fondu. Voilà، هاي اللي كدابت لنا اللي درناها الدوب. دوك نبدا ندير بشوية، تفرغ بشوية حتى وين تتلم لها تولي une pâte طرية bien sûr. نخدم كاس les cuillères اللي كيخدم غربان les cuillères، 5 6 غنوليو. ما تخصص منها الا خصت نزيدوها. اللي درت 6 مغارف كبار تاع الشوكولا ودرنا اكثر من 250 غرام تاع le beurre ramolli. راني زدت 7 8 هكذا. Vas-y. Bon، كيما راكم تشوفوا هنايا راني كملت واش قاعد من le gras، يعني درت 500، جاوني هاد les mesures parce que درت les mesures بزاف. جاني 500 غرام de margarine ماني، راني درت 500 غرام تاع ماني، وزدت درت واحد 8 مغارف كبار تاع شوكولا هذيك دادا بالحليب، وزدت رشيتها كيما قلت لكم بالمازهر مع شوية l'extrait، تمد لكم واحد le goût واحد البنيون. هذا بنيون تاع بنيون ماسيفا واسمو هكذا، بنيون ماسيفا ميليسا. Voilà، هيا كملي دوكا، بسم الله. وتخدموا من قلبها، والله من قلبها مسكينه، tellement تخدموا من قلبها يجيب très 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 bon. حتى وين ولات تلهت بالقوة. خلوا لها les commentaires، les commentaires شابين. خلاص c'est bon، هذه هي la texture، هذه هي، هذا واش القوام اللي رانا نحوسو عليه. هكا ونطمنا. Voilà، دوكا نكملو نولو l'étape suivante. Bon، هنا بعد ما قسمنا بعد ما طمينا كلش وقسمنا le mélange تاعنا en 3. Bon، bon كيما هنايا، pardon كما كنت الهضرة. شوفوا هنايا انايا ما حبيتش ندير bon سنيوات parce que نسحقهم في الكاطو. درت هنا في les moules تاع الزجاج، les moules تاع les gratins. دوك ندير انا في هدايا. Bon ما حبيتش انا المدور، حبيت bon حندير هدايا المستطيل، وعندي مربع، وعندي هاد الصغير. دوك نشوف اذا ما كفاش معليش، ونديروهم في الفريجيدير يشدو، ونديرو لهم bien sûr le glaçage، نديروهم في الفريجيدير يشدو. Voilà، هنا دوكا la recette ديالك. Bon هنا bon هنا دوك نبداو نسقمو فيه بيدنا هكا بلا عقل، ما تعبزوش bien باش ما يتعجنش. نيطاليوه bien. باش نخدم les moules وين يسال سنيوه de préférence سنيوه كمقرني وحوايج انا bon من كاينين parce que حوايج سنيوه سنيوه كلي تسبا la suite les gâteaux باش ما نتكونداناش. Alors درتو في خدمة ديال les moules à gratin. Mais كتولي مزيان s'étaler le mélange ني. اللي يحب يديروا des boules يديروا des boules، اللي يحب يديروا كيما انايا تاني خير، يبدل شوية. ومن بعد هاد الطرف تاعنا نسقموه ب la spatule. Bon هنا بعد ما ايطالينا كلش لهاد les deux moules، bon ايطاليناهم bien sûr بيدنا وب la spatule، زدنا عاونا رحنا ب la spatule. نجبدو ال glaçage تاعنا bien sûr دابا نديروهم bon نديروه في le bain-marie. Bon كيما هنا نخلوها تريح شوية يا ربي 5 minutes، 5 minutes قسمه يضربها برك شوية هوا. من بعد حاجة التزيين la déco، كل واحد يديكوري باش يحب. كيما انايا قسمت على deux moules، puisque راهم deux moules، واحد نشبحو بالكاوكاو محمص ومرحي، et le deuxième نديروه ب noix de coco. واحد يكملي دوك la déco تاعك باش انتي بديتيه. ونجبد الكاوكاو تاعنا اللي كنا درناه من قبل، نحيد شوية نص منه puisque نجبد بيدي شوية ونبدا نرش. Bon هنايا كيما راكم تشوفوا، وحده شبحتها بالكاوكاو وحده شبحتها ب noix de coco، ودوكا نديرهم في الفريجيدير يبردو. Bon voilà البنيون تاعنا بعد ما قسمناه وخليناه يشد مليح، وشبحناه bien sûr، قطعناها des carrés voilà قطعناه Voilà، ودرنا له une petite déco، كل واحد والذوق ديالو كيما قال واحد. Voilà. وشنو لازم يبرد مليح. وانا ما نكذبش عليكم، البنيون ديالي سنين وسنين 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 ندير له ديما شوكولا تاع Ambassadeur noir. واليوم comme j'ai oublié نشري وسمو غلقوا الحوانت، normalement يعني j'aurais dû نستنى et tout حتى الغد من داك، mais كاين بزاف لي demandاوه لي، قالوا لي على جال باش نديروه اليوم في الليل، ولا غير على جالهم درتوه هاد l'après-midi. قلت لهم في الليل نحطو في la chaîne باش هكذا تشوفوا كيفاش نخدموه et tout، وغدوه ان شاء الله الصباح هو يديروه. Sinon لو كان سنيت غدوه نديروه ب Ambassadeur noir. ال glaçage يجيني بزاف sucré، يجي بنين mais بزاف sucré. اللي حبيت ديرو بال glaçage كيما درتو انايا normal عادي، c'est du chocolat وشنو trop sucré، انا ما نحبش بزاف le sucre. اللي حبيت ديرو ب Ambassadeur noir de préférence يجيها هايل. Voilà هذه هي. Bon، نهضر بقبيليه دوكا. بعد نخدم مين اسمس الكاطويه كاينت البنيونه كاينه فريجيدير يخيها باش هذه يسميض وذي يطفي مانيس، puis نهزميث des carrés. Bon زعما مثلا تيزم مساكني فتي هو يمكن يزم des carrés، نخدم c'est une petite déco. Voilà يخي نخدم deux moules، un moule نخدم la noix de coco et l'autre les cacahuètes. Le glaçage نيرد ثيني بغا نخدم l'Ambassadeur noir، mais بصح ساكينيت comme شغل تسوغو غارة ثم ديتني غلقتو كثيحونا، j'ai pas eu d'autre choix. وطاس les amis نو غتراجوت باش تسرسغ la recette على جال نسيت شغل pressée غيماني وخدمه خص ال glaçage ني au lait، mais normal يوسد فنين شوي trop sucré que j'aime pas. حنا غير طاس le سكر ذايا كي، sinon الحاجة الفنا فنين طاس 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 ذايا كوين يحملنا طاس السكر يخدم Ambassadeur noir ما كني تخدم غنكيني. Voilà وكي البنيونه كي نغ. Bon voilà كني وكتي دنيا تاكيد la recette البنيون عرض مسا تخدم، c'est une recette très facile à faire، ولاش ديك les ingrédients اطاس et très très bonne. ذايا كي شفتي دينير. Bon ثين ومثال في la recette كينو bien sûr، وتسترا تخدم like وتابوني دي la chaîne ينو et تخدم اسميس la cloche ني خدمتو. Voilà وين باش كنتي دوك les vidéos ينو وثينو مي غادي ثينا ثين يبغان، comment dirais-je، ثين يبغان كاش الحاجه نغ هكا une idée نغ je sais pas moi، نغ الحاجة ديال جبنا، نغ الحاجة ديال جبن، نغ الحاجة تبغى اتيدر نوغ دي la chaîne كينيت جمثيين un mot دي ال commentaire. Voilà يعطيكم الصحة لكم تيقيمني يدي نغ يعني يعطيكم الصحة يعني اوك، parce que لان تيلينا كا des hommes intéressés كخدم يكحمل الناس بويون كذ les gâteaux. Voilà تحذر ثيمان d'ici là، تحذر ثيمان نون et à la prochaine recette ان شاء الله ديال هنا منعاش. Voilà قيمة ديال هنا كيما قلت لكم مالا هكذا من قبل ما نقول لكم سلام. اللي عجبتها la recette ديالي تاع البنيون ما تنساش دير like وتشترك في القناة وتفعل الجرس ودير كلمة tout الكل باش يلحقوها كامل، يلحقوكم بكاع les vidéos ديالي. ولا عندكم كاش اقتراحات ولا حاجة نبدلها ولا نزيدها لكم في القناه، ما عليكم غير تخلوا لي كلمة في ال commentaire ولا جملة في ال commentaire. من تهلاو في رواحتكم، à la prochaine vidéo ان شاء الله. Voilà قولي لهم un mot ميليسا parce que انت اللي درتي la recette. البنيون تاعي اللي درته لكم اليوم نتمنى يعجبكم وان شاء الله تجربوه، والله ما تندموا عليه. Bon يجي بزاف بنين، وخلوا ليك كلمة حلوة في les commentaires. Bye.